السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم اخواني؟ شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اول ما نجي نفتح السيارة، اول ما تطب السيارة اكو شغلات كلش مهمة لازم تعرفها، هي تاخذ ال time مال ال cushion مالتك. شوف رجلك تقول يوصل هنا، هذا ال time مالته يسوي له يزيد ينقص، شوفوا يزيد ينقص. شوف ايش قد طولك يناسب اللي يوصل ال gear ويوصل البنزين ويوصل ال clutch. okay، هذا اول نقطة. النقطة الثانية الاشارات، هذا الاشارات، هذا تروح على اليمين شيء، على اليسار تروح على هذا. okay، هذا اشارات، يعني تستدير على اليمنى وعلى اليسار تسوي هذا جوا، وعلى اليمنى فوق، هذا اشارات. ال hand brake، يلا ال hand brake كلش مهم. هذا hand brake يوقف السيارة تماما. ليش تستخدمها؟ اول ما تريد تنزل من السيارة تستخدمها ال hand brake. okay، عندنا همين ال gear، هذا gear كلش مهم. الحروف مالته شنو هي؟ عندنا ال P، شوفوا هذا P. P شنو وظيفة P؟ هذا P يسموه وقوف مؤقت، تريد توقف السيارة تخليه على ال P. ال N push، يعني لا يمشي لقدام ولا يمشي لورا. وال D اللي هو ال R امين، اكو هذا R، هذا R شو قصده؟ هذا اللي يرجع السيارة back، تخليه gear على ال R. وال D هو الامام، ال D الامام. لا تنسى الكلاش، هذا هو الكلاش، هذا هو ال clutch. okay، نجي على الشغلات المهمة الموجودة يمين. هذا الرجل، شايف هذا الرجل؟ اتركه كأنه ترك. okay، بالسيارة خاصة السيارات الاوتوماتيك. نجي هذا شنو هذا؟ هذا عبارة عن شنو؟ عبارة عن brake، عبارة عن brake. وهذا شنو الثاني؟ هذا بنزين. اول ما تدخل السيارة تسوي عزيزي ترتب ال cushion مالتك. شوف ايش قد وصل رجلك عليه على ال cushion، شوف شلون وصل الدواسات مرتاح. تخلي رجلك على ال brake، هذا اول شيء. بعدين تشغل السيارة، شغل السيارة، بعدين ال hand brake نزله. ال hand brake ايش تسوي؟ هذا ثم نزله، نزلته، ساعدته. الأخيرة هو النمرة، تغير تسوي على D لو تسوي على R. okay، هسه نجي نسوي تطبيق. اول شيء نسوي brake. okay، ثاني شيء اللي هو شغل السيارة، ثلاث مراحل. ال switch، خلي ال switch بيه، هذا switch خليه بيه، واحد اشتغل المسجل، اثنين، والثالث نمرة خلي ايدك عليه. شوف شلون اشتغل، رجلك على ال brake. okay، رجلك على ال brake عزيزي، بقي رجلك على ال brake. okay، نجي بقي رجلك على ال brake، ال hand brake نزلنا، نزلنا ال hand brake. هسه نجي وين؟ نجي على ال gear، هذا هو ال gear، رجلك باقي على وين؟ على ال brake. هذا الدقمة، هذا كلاش، هذا كلاش هو D خلف، يودي يصير back D. D هو الامام. شوف السيارة راح يمشي الامام، شوف السيارة راح يمشي هذا، شوفوا راح الامام السيارة. عندنا شنو بعد؟ عندنا المرآة، المرآة الجانبية، هذا المرآة الجانبية، هذا واحد. هاي المرآة الجانبية جسم مالته متقدم لقدام، يعني شلون ما تقول، شوف اي سيارة، شو قاعد شوف قدامكم السيارة، هذا السيارة اقرب من عندك، يعني مو حقيقي، مو الحقيقي، مكتوب الأجسام الظاهرة. في المرآة تبدو أصغر وأبعد مما هي عليه في الواقع، okay. همين الجانبي، همين عندنا هذا الجانبي وعندنا الأخير. عندنا هذا من إذا عندنا ثلاث مرآت، هذا واحد والجانبي اثنين، okay. تنزل من السيارة، شوف لازم تباوع على المرايا، شوف تباوع على المرايا يلا تنزل. شوف ماكو سيارة، ماكو ماطور، okay، ماكو سيارة، ماكو ماطور، ماكو انسان، يلا تنزل، يسوي تنزل، okay. وكذلك من الاستدارة، لما تستير تباوع على الماطور، على هذا المرآة، كلش مهم المرآة تباوع عليهن، كلش مهم، لا تستعجل، okay. اما ذاك الاخ همين كلش مهم، همين كلش مهم. عندنا هنا السرعة عزيزي. عليكم ورحمة الله وبركاته، شكرا اخواني اعزائي. درس اليوم هو المحاضرة اللي هو الكلاش والبنزين. هذا السيارة اوتوماتيك، سيارة اوتوماتيك. عندنا هنا ال brake، هذا brake، okay، وهذا بنزين، هذا brake وهذا بنزين. اول ما تصعد السيارة تغلق الباب، هذا تغلق، هذا هسه غلقت الباب، okay. تخلي رجلك على ال brake، okay. عندنا هنا هذا ال switch، هذا ال switch تخليه switch خطوتين، واحد يشتغل نارية، اثنين، والثالث هو يشغل السيارة. بس قبل لا تخليه يشغل السيارة، هذا الرجل تعتبره ماكو، تعتبره ماكو، هذا الرجل ما تتعب به، بس بين الرجل هذا اللي يسموه الرجل الأيمن، هذا وهذا الشيء يسوي، okay. نجي نشغل السيارة، ويشتغل السيارة. خلي رجلك على ال brake، خلي رجلك على ال brake، بس رجلك وين؟ على ال brake. هنا النمرة مال كلاش، النمرة مال gear، لا تنسى ال hand brake تخليه على صفر، okay. رجلك على ال brake، وتنزل ال hand brake هذا، نزله، تجي عندك هنا شنو؟ ال brake، ال gear، عندك R وعندك N، هذا R، هذا N، وهذا D. D القدام، D القدام. N هو عبارة عن شنو؟ ال N عبارة عن، شوف رجلي وين؟ على ال brake دائما، تخليه على R، ارفع رجلك عن brake، السيارة جات ترجع، السيارة جات ترجع، okay. شوفوا السيارة جات ترجع على D. D شنو؟ لقدام، الأمام. شوف السيارة جاي تروح لقدام، تخليه على R يعني خلف. وهكذا. أول ما توقف تخليه على P هذه، و hand brake، تجي هنا تطفي السيارة. هذا هو أول خطوة تعلمناه، وإن شاء الله الدرس الثاني أعلمكم شلون تركزون بالاستيرن.